Good evening. I have the pleasure to welcome our old and new followers to the conferences cycle prepared by our cultural team led by Marcel Saliba. Hello, Marcel. Noor Farah Haddad. Hi, Noor. Mira Khawaja and Karina Kadisi. And I would like to remind you that this upcoming Thursday, 28th of May, we're going to have another conference about الطقوس الدينية المشتركة في لبنان معا نحو ثقافة السلام, presented by Dr. Noor Farah Haddad. So thank you, Noor, and it's going to be at 6 o'clock in the evening. And of course, I would like also to welcome all those who are really working hard to preserve our heritage, cultural, historical, natural, etc. I'm going to name not all of them. This is just the person that I know that are here with us this evening. Mr. Walid Hourani, thank you for being with us. Mr. Habib Batah, Dr. Maha Khalil Shalabi, Dr. George Arbit, and Dr. Samar Makki Haidar. Thank you so much. And I would like to remind you that at the end of the conference with Alia, we're going to open the microphones for your questions. So keep your questions till the end, please. So today conference presented by Alia Faris is extremely important to all of us, and especially us tourist guides. Alia is an archaeologist and cultural heritage consultant. She works also as a tour guide in Lebanon and is finishing now her PhD in Roman architecture with a focus on Roman temples of Qasr Naus in Ain Ikrin in the north of Lebanon. She has been teaching history of architecture at various universities such as AUB, LAU, and NDU. Her enthusiasm for tangible cultural heritage and awareness has helped her become an active member of the Lebanon Mountain Trail Association, for which she has been working with to create a survey of all the archaeological heritage along the 470 kilometers trail crossing all Lebanon. So today, she will be talking about Roman heritage, but specifically focus at the end of the lecture at or on a temple, which is located close to the trail in North Lebanon. And at the moment, Alia, can you tell us where you are? You are in Germany. Thank you, so thank you very much. She's going to give us the lecture from Germany, as she has been stuck there since mid of March, hoping to return to Beirut to continue her work with us. Thank you, Alia, for being with us this evening. And the microphone is yours. Thank you. Thank you, Elisa. Thank you, Noor. Thank you, Marcel, Mira, Noor, everyone who are working on this. أنا كتير مبسوطة اليوم إنه قادرة أعطي المحاضرة، خاصة بموضوع مارسيل بتعرف إنه صار لي فترة عم اشتغل عليه، مش بس كرمال المحاضرة، لأنه مربوط بالدكتوراه تبعولي. It's linked to my PhD. So I'm going to switch between languages. رح جرب نقي بين اللغات، جرب قد ما فيك تحكي بالعربي، بس كمان في تعابير، مصطلحات، technical terminology يلي رح جرب، يعني صعب واحد يترجمها، رح اضطر استعمل انجليزي، بس قد ما فيني رح جرب احكي بالعربي. So if you're all okay with that, I will begin my, my lecture. So the topic of today is creating a domus worthy of the gods, constructing the Roman Empire, خلق دوموس جدير بالآلهة، بناء الإمبراطورية الرومانية. الهدف من هاي المحاضرة هو إنه نحن عنا tendency، عنا ميول إنه دايماً نلفت النظر للمواقع الأثرية والمعابد والمواقع الرومانية اللي موجودة بلبنان، ونجرب دايماً نحلل وجودها وخاصة المعابد من الناحية الوثنية، من الناحية الدينية. وأنا اليوم بدي ركز بشكل أخص على موضوع مش وثني ولا ديني، على موضوع يلي هو هندسي، ومش على العمار بحد ذاته يلي أكثرية العلماء، أكثرية الباحثين بيجربوا يركزوا عليه. طريقة العمار، المعدات اللي استعملت، the instruments, the military equipment, the architectural equipment that was used, the construction tools that were used، كل المعدات يلي استعملت حتى واحد يقدر يبني هيك بيوت domus. استعملت كلمة domus لأنه كمان بدنا ناخذ باعتبار إنه المعابد مش بس هي كانت مركز للآلهة، كان في عدة عمارات استعملت حتى يعني to thank the gods، حتى تشكر الآلهة بانتصار الفترة اللي الإمبراطورية الرومانية كانت حاكمة بالشرق الأوسط خاصة. بس نحن حننتقل لكل المناطق ونحكي عن كل الأنواع العمارة. رح أعمل مثل overview، رح أطير فوق كل الإمبراطورية الرومانية، إن كان من روما لحديث لبنان، حتى ناخذ فكرة عن شو كانوا يستعملوا الرومان تيقدروا يعمروا المعابد تبعولهم، وال aqueducts وال theaters وال triumphal columns، كلها دليل على خبرة بالعمار. نحن أوقات بنستصعب إنه نستوعب كيف كان عندهم كل هالطرق بالعمار وما عندهم المكانات، أو نعتبر كنا إنه ما عندهم المكانات حتى يقدروا يعمروا كل هالكنوز هيدي. فطبعا أنا ما بقدر سلط الضوء على كل المواقع، بدي ركز على منطقة Judea، Syria، Palaestina و Coele-Syria يلي هي منطقتنا، وبالأخص بدي ركز على معابد وجسور، بالأخص جسور يلي بترمز لهيدي الخبرة. هلا إذا بنطلع على الخريطة، إذا بتطلع على الخريطة تبع the Roman Empire، هلا هي كلها بالإنجليزي، I'm going to switch مثل ما عم نقول between different languages. إذا بتطلعوا على الخريطة بتشوفوا إنه هاي الخريطة بتفرجيكم حدود الإمبراطورية الرومانية. الخط الأزرق هو حدود the imperial borders of the Roman Empire. وبمنطقتنا نحن كمان فيكم تشوفوا بكل وضوح الخط الأزرق كيف عم يعطي حدودها. وال interesting بهيدا ال slide انه المعابد ما كانت، sorry، المعابد والمواقع يلي انوجدت فيها الامبراطورية الرومانية بتحسوا كانه على حدود البحر المتوسط، mare internum او mare nostrum، يلي هو البحر، يعني بعد شوي رح يسموه the lake، البحيرة تبع الامبراطورية الرومانية، لانه قدروا يتحكموا بكل هيدي المنطقة. فالموضوع لإلنا بالاخص هو المنطقة يلي نحن ساكنين فيها. واذا بننتقل للصورة اللي بعدها بتشوفوا انه في عنا الامبراطور اغسطس بالقرن الاول قبل المسيح لحديث 14 بعد المسيح، والاباطره يلي اجوا من بعده until 68 AD تقريبا. رح نفرجيكم عدد من العمارات اللي تعمرت بهيدي الفترة وبمدينه روما. هيدي الصورة بتبين لكم المدينة بالقرن الثاني تقريبا، لما صار الكولوسيوم متعمر والمعابد وكل الفوره تبع الاباطره كانوا واقفين. وبهالشكل فعليا كانت المدينة هالقد مكتظه بال imperial public buildings مثل ما بيسموها. فنحن لإلنا بس بين القرن السابع قبل المسيح لحديث القرن ال 86 بعد المسيح، السنة 86 بعد المسيح، عندنا فوق ال 100 project، إن كانوا عملية ترميم ولا عملية عمار من جديد أو عملية إنشاء عمارة جديدة، إن كانت معبد ولا قوس نصر ولا جسر ولا amphitheater ولا hippodrome. فتصوروا قديش بيعني انه قد انحط تمويل، قد ايه صار في جهد حتى واحد يبني كل هدول ال structures. هلا السؤال مش اي اباطره عمروا، لانه طبعا عندنا كل ال inscriptions، كل المخطوطات، ال inscriptions يلي بتدل على انه قوس تعمر لامبراطور معين من وراء نتيجة حرب انتصر فيها، قدر ياخذ كل التمويل من وراء هيدي الحرب ويعمر فيها هالقوس. الجندي المجهول بكل هدول المشاريع هن نوعين. عندنا ال slaves يلي اكثر شيء اشتغلوا، وطبعا مثل ما بيصير، مثل يعني عكس القرن ال21، كل العمال يلي بيروحوا على الورشة بيكون عندهم حقوق. على ايام الفترة الرومانية طبعا هذا ما كان موجود. so مين هو هيدا الجندي المجهول يلي ما رح نعرف شو اسمه؟ بس الجندي المجهول الثاني هن المفكرين وهن المهندسين يلي اخذوا على عاتقهم انهم يخططوا لهالمشاريع الكبيرة، ويلي بعد قسم كبير منها بعد واقف بعد 2000 سنة على الارض. فمين بيخبرنا عنهم وكيف بنقدر نعرف عنهم لهدول الاشخاص؟ هلا قبل ما ادخل بصلب هذا الموضوع وانهيه بالشرق الاوسط، حابة الفت النظر على كيف قدروا الرومان يمولوا كل هدول المشاريع. يعني واحد بيفكر فيها انه مدينة روما اللي كان ساكن فيها ملايين البشر، كمان من خلال كل الانتصارات تبع الفترة الرومانية صار في نوع من يعني صار عدد هائل من المواد الاساسية توصل على مدينة روما، وكان في طلب هائل كمان للمواد الاساسية، ان كانت حجر مثل الرخام او جرانايت، جرانيت يلي كان عم بيجي مثل من مصر مثل ما بنعرف، او حديد يلي كان عم بيجي من البلقان، او زيت الزيتون يلي كان عم بيجي من ايطاليا نفسها او حتى من منطقتنا، لل textiles، كل المواد يلي الواحد كان بيستعملها، الثياب او لغير، يلي كانت عم تجي من الشرق الاوسط، للخشب، طبعا الخشب كمان كثير كان عم بينطلب من منطقتنا وهذا احكي عنها بعد شوي. wild animals كمان، حيوانات يلي استعملت مش بس بالكولوسيوم، استعملت كمان ونبيد، طبعا النبيد كان عم بيجي من عده مناطق، فكتير صار في طلب له زيادة، وكان كل هالمواد عم تروح على مدينة روما وعم تظهر من مدينة روما. ولكن كيف كانت عم تنتقل كل هالمواد وكيف تاسست؟ هلا الأهم نقطة هي إنه الإمبراطورية الرومانية ما تأسست ووقفت، يعني ما صار في نوع من ال invasion لجيش معين وحمل حاله وسرق اللي بده يسرقه وحمل حاله وفل، لا، الجيش الروماني وال legions، نحن بنسميهم ال legions، كانوا يوصلوا على المناطق المختلفة ويبقوا فيها. واذا بتطلعوا على هذه الخريطة بتشوفوا انه ال legions كلها موزعة بالنقط الحمراء والصفراء بالارقام، كلها على ضواحي الامبراطورية الرومانية، the Roman frontiers. واذا بتشوفوا عددهم هائل. من بعد انتصار ال emperor بومبيوس بال 64 63 قبل المسيح، في عندنا عدد من ال legions يلي وصلوا على منطقة الشرق الاوسط وبقيوا فيها. وهيدي هيدي الصورة رح تفرجيكم بشكل اوضح مين هن الاربع legions يلي بقيوا استقروا بمنطقتنا. عندنا ال legion يلي استقرت ببالميرا، الرقم 2 اذا بتشوفوها هي First Illyricum. كمان عندنا رقم 19 يلي هي السيرانايكا وبقيت ببصرة يلي هي هلا ب الاردن. وعندنا the Third Gallic Legion يلي اجت يعني لمنطقتنا نحن بلبنان بسيريا فونيكي. وعاشر legion، the 10th legion Fretensis، اجت على Syria Palaestina. فمبدئيا هيدا الفكرة هي انه حتى واحد يقدر يشوف انه legion كانت عبارة عن جيش، ولكن هذا الجيش كان مش بس هدفه انه يحارب، كان عنده عمل اكبر بكثير. وبس حتى تاخذوا فكرة legion كيف كانت مقسمة، عم نحكي عن تقريبا 5500 جندي، 5500 جندي مقسمين ل حوالي 4800 جندي مع ال cavalry وال light troops. هول ال 10000، ال 4800 كانوا مقسمين ل 10 cohorts، وكل cohort 6 centuries، وكل century 80 جندي. يعني عم نحكي كل centurion كان هو شخص عنده السلطة على 80 جندي. وتصوروا هيدول الجنود قديش بيعوزوا أكل وشرب، وقديه بيعوزوا معدات حتى يقدروا يحاربوا من حديد، قديه بيعوزوا مواد أولية تيقدروا يضاينوا خلال هالأشهر والسنين والسنين والعهود يلي بقيوا فيها بالمناطق. وال interesting بهالخبرية كمان إنه إذا نرجع لل slide اللي قبلها، هو إنه the third Gallic Legion يلي هي رقم 21، هيدي legion قصتها حلوة لأنه مسميين Gallica third Gallica لأنه أسسها يوليوس قيصر بال 94 49 قبل المسيح، وقتها كان عم بيجرب يسيطر على منطقة جول بمنطقة ب Europe بألمانيا. فضل اسمه، ضل هول ال legions ضلوا محافظين على اساميهم الاساسية، بس كانوا حسب الامبراطور عندهم loyalty لامبراطور معين او لحاكم معين، وكانوا ينتقلوا من منطقة للثانيه حتى يسيطروا على المناطق الجديدة. هلا من الحكم، بما انه روما هي كانت المدينة اللي عم تتحكم بكل القرارات، والقرارات كانت عم تتاخذ على يد الاباطره وال senate سوا، ففي 5 مراكز كانوا كثير اساسيين بتوزيع الاكل والاهتمام واخذ القرارات والحفاظ على القانون، يلي هن ال praefectus annonae، praefectus praetorio، praefectus urbi، ال vigilum وال vehicularum. والمهضوم بالفكرة هي اذا بتطلعوا على praefectus vehicularum كان مسؤول عن البريد، يعني كل البريد تبع الامبراطورية كان شخص واحد هو متحكم فيه، ولكن موزع بكل المناطق من خلال الجيش. أغسطس أخذ القرار إنه يعطيهم، إنه يكونوا هالخمس مراكز تابعين لل equestrian order، يلي هو مركز سلطة عسكرية. يعني تصوروا مثل ما اليوم بدنا نقول المسؤول عن وزارة الغذاء أو وزارة الزراعة هو مركزه بالجيش. فهيدا بدلكم قد ايه كانت الامبراطورية الرومانية امبراطورية عسكرية بكل معنى الكلمة. مدينة روما بحد ذاتها used to consume 1000 tons of grain، 1000 طن من ال grain، و430 hectoliters من الزيت، و500 ألف لتر من النبيذ بنهار واحد. وكل هيدي الكمية كيف بدها توصل على المدينة إذا ما عملنا انتصارات، إذا ما سيطرنا على مناطق جديدة وتحكمنا فيها؟ وإذا تطلعوا على هدول الصورتين حطيت لكم إياهم دليل على إنه الرومان كانوا يحبوا كمان مش بس يفرجوا مين الشخص اللي متوفى، كانوا كمان ينحتوا وظيفته على القبر تبعوله، مثل بياع نبيد بديجون بفرنسا، أو بياع الخضرة والزهور بأوستيا إيطاليا. كمان دليل على أنه الحياة اليومية كانت قسم من وظيفة الروماني، كانت كثير مهمة إنها هي أساس لمستقبله. وإذا بتطلعوا لهيدي الصورة بتشوفوا هون طريق رومانية والجندي يلي واقف عليها، بتفرجيكم إنه بآخر الطريق الطرق اللي تأسست حتى ال via Romana يلي توزعت بكل الإمبراطورية الرومانية، توزعت كرمال حتى يقدر الجيش يسيطر. بس مين عمرها ومين زبطها ومين حط الحجار وحده فوق الثانية؟ هو الجيش بحد ذاته. كمان another military aspect. والاثبات على هذا الشيء انه عندنا بنهر الكلب inscription بتقول، منحوته بتقول انه واذا بتشوفوا ال inscription محطوطة بالازرق والابيض، Imperator Caesar Marcus Aurelius Antoninus Pius Felix Augustus، مش رح اقري لكم اياها كلها، بس هيدا هو اسمه الطويل للامبراطور كاراكالا. بال 215 بعد المسيح، وانه ال legionem 3 Gallicam، ال legion الثالثة تبع Gallica، هي يلي كانت موجودة بالمنطقة وعمرت، وهدفها كانت تعمر طريق على نهر الكلب، Laco flumen او نهر الكلب يلي بنعرفه اليوم. وهيدي inscription كمان في إلها جسر، اذا بتطلعوا كمان بالصورة اللي تحت، هاي الجسر هيدا aqueduct للمي يلي كمان موجود بنهر الكلب وبعده لليوم موجود. وكمان في عنا ال coin، ال coin اللي فيكم تشوفوها فوق يلي هي بتدل على ال third Gallic Legion من ايام ألاجابالوس، امبراطور بال 218 حكم ل 222. وكمان بتشوفوا انه ال legion بعدها موجودة، بقيت لوقتها، يعني بقيت بهيدي المنطقة تقريبا 300 سنة. هلا السؤال الاهم هو، بدي الحق الكتيبة تبعولي، هو كيف نحن قدرنا، يعني كيف قدرت الامبراطورية الرومانية مش بس تسيطر على المناطق وتتحكم بالشعوب، كمان كيف قدرت تسيطر على المواد الاولية، لانه باخر الطريق اهم شيء حتى تقدر تنمى هو انه تقدر تاخذ المواد الاولية. ف بالمناطق بالمناطق الجبلية اللي اكثر امبراطور استوعب اهمية الحفاظ على هالارث يلي هو ارث طبيعي هو الامبراطور ادريان. في عندنا inscription منحوته من اصل 100 inscription موجودة بالجبال، وجبل موسى، محمية جبل موسى استوعب هذا الموضوع وبلشوا يحموا هدول ال inscriptions. عم بعطيكم example واحد منها، اذا بتطلعوا بال inscription تحت فيكم تشوفوا انه انه الامبراطور هادريان حدد انه كل المنطقة جبل لبنان لازم تنحمى حتى تكون الشجر، تيكون الشجر تحت سيطرته. ومين كان مسيطر بالمنطقة؟ طبعا ال legions. بنرجع للحكم العسكري، والامبراطور كان هو عم ياخذ القرار انه انتم يا legions بتحموا هيدي المنطقة اللي صارت تحت سيطرتي. اي نوع اشجار؟ بعد في debate على الموضوع، في يكون ممكن الارجح كان الارز، الشوح، السنديان، وال juniper اللزاب بركي او ال fir، واثنيناتهم وهول الانواع الشجر هن الانواع اللي كثير بيناسبوا لعمار البواخر او حتى لل scaffolding، اذا واحد بده يعمر scaffolding يعني هلا نسيت شو معناتها بالعربي، بعتذر انه ما عم يطلعوا مع الكلمات بالعربي اوقات. So حتى نقدر نكفي بالفكرة الاساسية تبع هيدا تبع المحاضرة، حابة سلط الضوء على structure وحده تعمرت بالقرن الأول بعد المسيح على عهد الإمبراطور تريان. وهيدا هيدي structure تعمرت بالقرن الثاني sorry بعد المسيح، يلي هو ال Trajan's Column. تعمرت لهدف كتير واضح، هو لما الإمبراطور تريان قرر يوصل على حدود الإمبراطورية الرومانية من ميلة الشرق الشمال، يعني ال Dacian campaign اللي اليوم نعتبرها صربيا، رومانيا، حتى يسيطر على ال tribes اللي كانوا عايشين هونيك، يلي كان عندهم كثير مواد أولية مثل الذهب ومثل ال silver مثل الفضة. فكان مستوعب هو انه هيدا الموضوع كثير صعب، خاصة انه هن كانوا شعوب كثير شاطرين بال mining، بالحفر، وكانوا يعني قدر تريان من خلال سيطرته على هدول الشعوب خلال حروب عدة سنين، قدر ياخذ كمية هائلة من المواد الأولية ويجيبها على مدينة روما، وحتى يبين كل هيدي القوة عمر طلب انه يتعمر هيدا العمود يلي كان بعد ما في مثله بالقرن الروماني قبل. طوله تقريبا 30 متر وفي عليه relief، ورح نحكي عنها لهيدا ال relief حتى نبرز اكثر قد ايه كان الجيش الروماني هو اليد العاملة بالامبراطوريه الرومانية اكثر من اي عامل ثاني. انا يعني باخر الطريق بدي سلط الضوء على المهندسين، بس كمان مين كان هو، مين كان الشخص يلي عم بينفذ الشغل تبع المهندسين هن او تبع الحكام، كانوا هن الجيش. فخلينا نلقي نظرة على الصور شوي، رح نعطي 2 2 3 slides عن هذا الموضوع. إذا بتطلعوا هيدي it's close up للعمود، واذا بتشوفوا عدد من الجيش تطلعوا منيح بتشوفوا كل الاشخاص هن تابعين للجيش، كلهم لابسين ثياب كانهم تابعين للجيش، كلهم حاملين الدرع تبعولهم ومعهم السيف والعدة تبعولهم دائما حدهم. اذا بتطلعوا هون بتشوفوا، ما بعرف اذا عم بتشوفوا الماوس عم تتحرك تدلكم على الصور. وعندنا كمان عندنا شغله كثير اساسية بهيدا العمود يلي هي طريقه العمار يلي كانوا عم يتبعوها، اتباع الجيش حتى ينفذ ال campaigns تبعوله. ف فيكم تشوفوا هون جندي عم بيساعد الثاني حتى يحمل حجر، وكانهم عم بيعمروا castle او مركز حربي، مركز عسكري للجيش. وكمان عندنا هون بهيدي الصورة بتشوفوا في كانه عبارة عن جسر عم بيتاسس مع قناطر. كل هيدا بفرجيكم قد ايه الجيش كان عم بيشتغل. حتى عندنا هون فوق شخص عم يحمل قضيب وعم بيزيحه من عم بينقله من محل للتاني. close ups ثانية كمان فيكم تشوفوا هون بعض الجيوش عم تتحرك بكل الاتجاهات، عم بتقص الشجر، عم تزق مواد او عم بتزق تراب او طين حتى تعمر فيه هالحيطان. كمان فيكم تشوفوا هون جاي شخصين من الجيش عم يحملوا عمود هيئته ثقيل وعم بيعمروا military fort، عم بيعمروا مركز عسكري بكل معنى الكلمة. انا من الصور اللي بحبها كثير هي هدول الجيشين اللي واقفين تحت، اذا بتطلعوا بتشوفون مع المطرقة عم بجربوا يضربوا القضيب وينزلوه بقلب الارض تيأسسوا ال military fort. وكمان هون عندنا close up اكثر على واحد من الجيوش، حتى هن ولابسين كل البدلة تبعولهم قادرين يعملوا كل هيدا الشغل. كمان بعد close up ثانية بتشوفوا هون تفاصيل زيادة من غير، يعني عم نحكي عن هيدا العمود يلي بيطلع 30 متر، ويلي اساسه يعني ببلش انه عم يقطعوا نهر الدانيوب ب صربيا ورومانيا حتى يفرجي الامبراطور كيف كان الجيش عم بيتنقل من مرحلة للثانيه حتى يوصل تقدر يسيطر على كل الشعوب during the Dacian campaigns. كمان هون فيكم تشوفوا العدة، بعدنا لليوم عم نستعمل نفس انواع ال axe، نفس انواع ال pickaxe من ايام الفترة الرومانية. كمان شغله بتدل على سيطرة الجيش الروماني وقدرته الهندسية بالحروب اللي كان عم بيخوضها. اذا بتطلعوا بهيدي الصورة فيكم تشوفوا كيف عم بيعمر الجيش نوع من الجسر، بس هذا الجسر منه جسر حديد، مقسم من قطع من خشب وواقف على بواخر. ف إذا بتطلعوا تحت هيدي ال relief المنحوتة موجودة تحت وفوق الرسمة تبعولها، كيف كان الجيش عم بيوقف البواخر وحدة حد الثانية حتى يقدر يقطع نهر الدانيوب. وهيدا الجسر بالأخص رح نحكي عنه بعد نتفة، اللي هو جسر تريان. وكمان آخر صورة هون بتشوفوا كمان جندي عم بكب تراب حتى يأسس أرض، يعني عم بيعمل طريق، كمان من أهداف ومن أنواع العمل اللي كان عم يتبعها، اللي عم يشتغلها الجيش الروماني. ف حتى تتخيلوا انه هلا اعطينا اخذنا فكرة كثير سريعة عن شو كان يعمل الجيش الروماني، بس اذا بدكم تفكروا على فترة 400 سنة، هالجيش الروماني كان عنده دائما قدره على انه يكفي حتى ينتقل من منطقة للثانيه. مين كان ورا كل هدول الخرايط، ورا كل هدول كل المشاريع؟ بعتذر هاي البسينه عم تنوه انه فالاشخاص يلي اسسوا كل هالتفكير طبعا بلشت من الفترة المصرية، نقطع كمان بلاد ما بين النهرين، نقطع مع اليونان، ولكن الرومان هن أكثر ناس مش بس اتبعوا أفكار والخرايط تبع ال ancestors تبعولهم، بيعتبروهم كانوا ال ancestors تبعولهم من اليونان، هن أكثر شيء مثل نفذوا المشاريع وبشكل ضخم كثير. ورح نشوف، ناخذ فكرة عن مهندسين مفكرين اثنين يلي هن ماركوس فيتروفيوس بوليو. فيتروفيوس او فيتروف اكثرية المهندسين بيناتنا بيعرفوه، انا مأكده، هو يعتبر father of architecture بي الهندسة، لانه كتب اطروحة اسمها De Architectura مقسمة ل10 كتب، بتحكي عن طريقه العمار بالفترة الرومانية، بتحكي عن افكار من الفترة اليونانية كثير، بيتبع هو اراء مهندسين وعلماء رياضة وفلك قبله. طبعا في كثير مواضيع بيحكي عنها ماركوس فيتروفيوس بوليو، بس العلماء حاليا ما كثير بياخذوها جديا، بس حبيت بس الفت لكم النظر على انه هو بالاساس ما كان مهندس كان عنده مكتب قاعد عم يشتغل فيه، لا هو كان Roman military officer بجيش تبع الامبراطور يوليوس قيصر، تبع Caesar's legions. فكمان كان مركزه حدا من بالجيش، مهندس معماري، وكمان كان عنده يعني رغبة إنه يعمر أكثر وياخذ مشاريع. فأول كتاب بيكتبه من architectura بيهديه للإمبراطور قيصر، وال text إذا بدكم بعدين بمرق لكم، مش رح نقريه كله. في كمان quotes بتفرجيكم إنه كان عنده نتفة شوفة حال. Since I noticed that the uneducated rather than the educated gain favor, I have decided not to complete with the pushiness of ignoramuses, but rather to demonstrate the great value of our discipline by publishing this body of instructions. يعني نتفة عنطزة كانت موجودة عنده. هاي الصورة اللي شايفينها طبعا منه لإله، للأسف ما في أي صور بتدل على فيتروف. هيدي انعملت بالقرن 17، فكرة رسمة جديدة لإله، ولكن نتخيل إنه ممكن كان هيك شكله. كمان في شخص تاني رح احكي عنه يلي هو Apollodorus of Damascus. و Apollodorus of Damascus حدا بيعتبر من اهم المهندسين على ايام الامبراطور ترايان، كمان كان بالجيش الروماني، واللي بيذكروا هو بنفسه، ما عندنا بقى اي reference عليه. في كتاب مؤرخين غيره حكيوا عنه، كاسيوس ديو، بروكوبيوس، حدا من الفترة اللي كان هو عايش فيها وحدا بعد 400 سنة. اثنيناتهم كمان كانوا يشتغلوا بالجيش وحكيوا عنه ل Apollodorus of Damascus. اليوم بنعتبر انه العمار تبع أبولودوروس هو أكثر مهندس قدر يعمر او يبسط الامبراطور ترايان بال public buildings تبعوله، مثل ال bath، ال forum، ال column يلي شفناه. وهيدي ال coin اللي عم تشوفوها هي اثبات على هذا الموضوع. It's bronze sestertius، بتفرجيكم العمود تبع الامبراطور ترايان، وبتشوفوا في كانه نتفه spiral برمه حواليه. وكمان من سوريا، من الشام، عندنا inscription منحوته على حجر بقلب المتحف الوطني، بتفرجيكم اسمه، بتبين لكم اسمه ل Apollodorus of Damascus. هلا من بين العمار تبع ال Apollodorus of Damascus في شغله حابة ركز عليها، شغلتين، يلي هن Trajan's Column ويلي هي الجسر يلي تعمر بالدانيوب. اذا بتطلعوا الصورة السوداء والبيضاء بتفرجيكم الامبراطور ترايان واقف وفي جسر وراه، هيدا الجسر يلي عم نحكي عنه. والارجح هون امبراطور عم بيعمل نوع من ال sacrifice للالهه حتى يحضر حاله، حتى يتشكرهم انه يساعدوه بالحرب حتى يقدر ينتصر على ديسابالوس يلي هو ال leader، القائد تبع ال Dacians. وبتقدروا تشوفوا هون كمان الارجح انه هيدا كان أبولودوروس واقف حده، تقدير ما في اي اثبات على الموضوع لانه ما في تسميه حواليه. بس ال inscription اللي بتشوفوها المحطوطه هون هي tabula Traiana، بتحكي عن كيف انه الامبراطور ترايان اسس عمر هذا الجسر، وال coin اللي موجودة فوقه كمان بتفرجيكم جسر يلي يعني وقتها خلص الجسر قد ما كان مهم وقد ما كان كبير انعمل صرف لل coins على هيدي الفترة. وعلى قد ما كان مهم هيدا الجسر كمان صار في استعمال لانواع من ال من ال من ال ceramic bricks يلي نوعيتها كثير منيحة، خصوصي كرمال هيدا الجسر. وانختم عليها كمان the military unit يلي كانت عم تستعمل بهيدي الفترة كرمال تعمير الجسر. هون فينا نشوف صورتين 3D model يلي شايفينها فوق. الجسر كان تعمر يعني بين 1102 وال 104، وكان من اكبر الجسور بهيدي الفترة، 17 قنطرة كل وحده طول قد الثانية. وكل اللي اشتغلوا بهذا المشروع كانوا بالجيش الروماني. هلا كمان ما بنعرف للاسف اي legions عمروه، ولكن بنعرف انه كان في 11 legion موجودة بهيدي المنطقة وتنقلوا فبين فيينا والبحر الاسود، فمأكد انه بالقليلة 4 5 منهم كان لهم علاقة بهذا الجسر بعماره. هلا كمان بخصوص موضوع المهندسين والمفكرين كرمال المشاريع اللي تعمرت كلها بالفترة الرومانية، يلي بهمنا نحن كثير كمان علميين الاثار هن ال instruments او العدة يلي كان يستعملها التوبوغرافي، اللي كان يستعملها المهندس. ف للاسف عدد ال reliefs والمنحوتات، النقوش يلي بتدل على هدول ال instruments كثير قليل بكل الامبراطورية الرومانية، يعني عددهم كثير قليل. مش هيك حركز بس على كم وحده ودلكم عليهم. واذا بتطلعوا هون بهدول الصور فيكم تشوفوا العدة بكل معنى الكلمة، دلالة على انه القبر او هيدي النحت كان تابع لقسم من قبر لشخص الارجح 99% كان وظيفته يا مهندس يا بيشتغل يعني mathematician. فاذا بتطلعوا على كابونيانوس relief، اذا بتطلعوا تحت بهيدي الصورة حتشوفوا عده مكانات مثل ال load يلي له تقيلة من تحت، مثل المسطره يلي كمان لها تقيلة، كمان نوع من ال compass هيدا إذا بتشوفوا كيف شكله. هول القطعتين بعد مش كتير واضح شو هن بالضبط، بس في تقدير إنه هيدي هي عبارة عن في إلها عواميد. وإذا حدا من المستمعين ممكن يساعدنا بال interpretation أنا بكون كتير سعيدة بس تخلص المحاضرة. كمان بالصورة اللي بعدها فينا نشوف stele من مدينة و fresco من بومبيي بتدل على طريقة العمار كيف كانوا العمال يشتغلوا. وفي عنا هون العدة، وهيدي الصورة هي من العدة تبع الجيش، مش عم نحكي عن stele من مقبرة عادية، لا مقبرة دليلة على حدا كان يشتغل بالجيش الروماني، مثل ال two handed cross cut. so إذا بتشوفوا هيدا المسكة تبعوله هيدا هلا ما بعرف شو يعني بالعربي، كمان المنشار يلي له مسكتين من كل ميلة. كمان عندنا الأوبوبا يلي هي spear axe و double sided axe، هول الاثنين اللي شايفينهم هون. وعندنا كمان طبعا واللابريس والأوبوبا، هدول كلهم من عدة الجيش الروماني يلي كان يزق معه وين ما يروح. وكمان هيدي صورة لعدة كمان من stele لمقبرة funerary stele with legionaries tools. إذا بتشوفوا هون كأنه دغري بتحسوا كأنه هيدا هو مكان العمل تبع هذا الشخص يلي هو الأرجح كان يشتغل حداد. وكمان فيكم تراقبوا كيف عم بيدق بالمطرقة هون قطعة معينة مش كتير واضحة. وإذا بتشوفوا هون هيدي كمان اللي بيلقط فيها والمطرقة وراها، وبعدين في هون كمان مفتاح، طبعا هيدا كله كان من حديد، فهيدي وظيفته هو انه يهتم بهدول القطع ويستعملهم. الشيء اللي بستغربه بهيدي هيدي stele هو وجود هي السكينة اللي موجودة فوق راسه هو عم بيشتغل. كنت حابة الفت النظر عليها، مركزها مش كثير امن. voilà كمان من قصص من الاشياء اللي كثير كانت اساسية بالجيش الروماني هو تاسيس الطرق. وتاسيس الطرق ما كان يصير الا من خلال مكنه كانوا يسموها الجروما، والجروما لها lead weight من بولاذ، مثل قطعه معلقه بخيط ومدندله من 4 جهات، وكانت تبرم على هيدي النقطة حتى واحد يقدر يحدد 4 جهات مختلفة ويكون عم بيأسس طريق بشكل linear. إذا بنطلع هون، the end of the supporting beam was struck in the ground and 4 gromae were suspended from the central turning wheel with threads in 4 different directions. please عندكم أسئلة على هذا الموضوع بس تخلص المحاضرة. بس هيدي من العدة يلي أكثر شيء كانوا يستعملوها الرومان، وبالحفريات المختلفة بكل الإمبراطورية الرومانية العالمين الآثار دائما بيلقطوا بيكتشفوا هيدي القطعة بالحفريات، دلالة على الشغل topography اللي كان يعملوه الجيش. هلا برات الجيش الروماني بقلب المدن كمان عندنا كل هيدي العمارة يلي إلى حدا كان هو مسؤول عن تخطيطها، كان هو مسؤول عن تصميمها. من هو هيدا الشخص؟ في عنا عائلة اسمها the Hatterii family، يلي الأرجح كانت عبارة عن عائلة من مهندسين ومهندسين معماريين. انوجد قبر لها mausoleum برات مدينة روما على طريق أساسية كانت تظهر يعني برات المدينة، وللأسف بالقرن التاسع عشر هيدا القبر دمر، ولكن بعد في قطع من النحوتات اللي كانت موجودة بالقبر. ومن أهم القطع هي القطعة اللي رح نركز عليها هلأ، يلي هي هيدي الصورة، هيدي المنحوتة اللي بتشوفوها بهيدي الصورة. والأبرز بهاي القطعة إنه في شيء، في مكنة موجودة عليها، إلها دولاب وإلها مثل عمود طالع لفوق، وعلى راسه إذا بتطلعوا شمال ويمين رح تشوفوا شغيلة أو أشخاص بلا ما نعطيهم تعريفة عم بيشتغلوا ومعهم عدة بإيدهم، وواقفين على مكنات صغيرة إلها مسامير وطالع منها حبال. هول الحبال بينزلوا مشكوكين بالارض، رح نفسر كيف هيدي المكنه بتشتغل بعد نتفه. والدولاب تبع المكنه واضح انه عم بيتحرك من مساعدة عمال كمان. هيدي العائلة واضح انه كانت شو شغلتها. واذا بتطلعوا كمان بتشوفوا معبد، يعني الارجح كمان كان شغلهم هو عبارة عن عمار معابد بمدينة روما. وهيئته for the Hatterii family must have been their most pride achievement، يعني هيدي هي المكنة إن يا إن اخترعوها أو إذا كانت طبعا موجودة قبل هن طوروها أكثر وصاروا مشهورين باستعمالها. وهون بنلقي نظرة نتفة أكثر على التفاصيل تبع هيدي المكنة. فيكم تشوفوا ال pulley locks، pulley blocks يلي كانوا يتحركوا يبرموا، وكانوا الحبال يتعلقوا فيهم. بألمانيا تم عمار tread wheel crane بكل تفاصيلها as an experiment موجودة بألمانيا. وإذا بتطلعوا بالصورة البيضاء والسوداء هون بتشوفوا كمان كيف كانوا يشدوا هول الحبال بالأرض حتى يثبتوه. من خلال هيدي الفكرة حابة بس أقربكم أكثر لفكرة المعابد الرومانية من خلال هدول المكانات، بس رح نوصل لهيدي النقطة بعد شوي. كمان إذا بتطلعوا بالصورة هون رح تشوفوا إنه على ظهر هيدا الجسر يلي هو جسر رح نحكي عنه بعد شوي، القنطرة بإسبانيا، أخذ يعني راحته الرسام حتى يرسم المكانات على ظهر الجسر. هول المكانات بس تنوضح شغلتهم ما كانوا يتحركوا شمال ويمين، كان بس القطعة تقدر تنرفع وتتنزل. هيدا الموضوع تطور بعد كتير، بعد فترة، بعد 1000 سنة بلشوا يتقدموا بفكرة كيف هيدي المكنة ممكن تصير تتحرك أو كيف نقدر نتحكم فيها بشكل شمال أو يمين. وكذلك الأمر إذا بتطلعوا بالصورة يلي حدا رح تشوفوا scaffolding يلي معمر من خشب على جسر مماثل، ولكن هيدا منه جسر عادي، هيدا ممر للمي أو aqueduct. وطبعا نحن بالقرن ال21 بعدنا عم نعمر بنفس الطريقة، ولكن ال scaffolding بطل من خشب، صار أكتريته من حديد. هلا القنطرة bridge القصة تبعه قصة كتير interesting، لأنه هو من الجسور الوحيدة يلي تم حفر اسم المهندس على مدخلها، يلي هو كايوس يوليوس لاسير. حظنا بيفرق الصخر، ولكن ما بنعرف شيء ثاني عنه لمستر لاسير غير انه بيقول بجملة I leave a bridge forever in the centuries of the world. يعني هو مثل عمر هيدا الجسر أو خطط لهيدا الجسر وتركوا للمستقبل لكل العهود بالعالم. طريقة العمار تبع الجسر استعملوا فيها ال opus quadratum يلي هو عبارة عن حجار تتصف وحدة حد الثانية وبيعملوا عمق معين. طبعا كمان المهندسين اللي معنا بنبسط انه يصير في حوار هذا الموضوع، ما رح فوت هلا بالتفاصيل، بس انا مثل ما عم بقول لكم هدفي اني سلط الضوء على المهندسين وراء كل هدول المشاريع to give them a little bit of credit. كمان نرجع ل Trajan's Column. هون في اقتراح، وهيدي صورة أخذتها من ال National Geographic، بتفرجيكم كيف تم عمار ال column تبع ترايان يلي قلنا طوله 30 متر. إذا بتطلعوا كل هدول الخشب مربوطين ب lowering shaft، هيدا مثل قطعة خشب بتتنزل وبتتعلى حسب الحبال يلي بينشدوا من تحت. إذا بتشوفوا تحت في عدد من الشغيلة من العمال، بركي كمان slaves، عم بيشدوا هدول الحبال يلي مربوطين بهيدي الخشبة حتى يقدروا يوطوا أو يعلوا القطع يلي بدها تنحط على ظهر على العمود. كمان هون فيكم تشوفوا 3D model ل sorry بعتذر، هيدا 3D model فيكم تشوفوا كيف كان من جوا. الطابق الارضي كان عبارة عن درج مربع، شيء انه توصلوا لاول طابق بصير الدرج مدور. وهيدي تعتبر من المشاريع الاكثر تطور بهيدا ال column، من يلي عمروا او اللي بيعتبروا انه Apollodorus of Damascus هو يلي رفع. بالمانيا كمان عندنا مدينة اسمها Xanten، هي مدينة رومانية تاسست، صار فيها park وعامرين فيها هيدي المكنه ال treadwheel crane اذا بتطلعوا، ومن وراء بتشوفوا ترميم لمعبد أبولو يلي موجود هنيك. وكمان تحت فيكم تشوفوا عبارة عن restitution أو reconstruction، عم بيجربوا يفرجوا كيف كانوا، كيف واحد كان يعمر scaffolding السقالة من الفترة الرومانية. وحبيت حط قرب كل هيدول القطع المعمارية على المكنات، على بس العمود يلي موجود على مدخل معبد بعلبك، معبد يوبيتر ال Propylaea. وممكن تتخيلوا انه هول المكانات كانوا موجودين بهيدي النقطة. بعتقد انا لازم اعجل بالمحاضرة، صارت 4:30. donc كمان من الطرق اللي كانوا يعمروا فيها يستقلصوا الرومان الحجر من الارض، فيكم تشوفوا بكل وعد بكل وضوح. عندنا صور هون مختلفة، فيني سلط الضوء عليها اكثر اذا بدكم بعد ما تخلص المحاضرة. بس الطرق المختلفة اللي ممكن الرومان كانوا عم يسحبوا فيها الحجر حتى يسهلوا العملية على نفسهم. كمان اذا بتطلعوا هيدي الصورة التحتانيه، هيدي موجودة ببعلبك بحجر الحبلة. في كتاب طلع ل Jean-Pierre Adam بيحكي عن كل الطرق يلي ممكن تم فيها تنفيذ هيدي المشاريع، ودكتوره جنين عبد المسيح عملت كمان شغل حفرية بهيدا الموقع. تم تفسير أكثر طريقة استخلاص الحجر من الأرض ونقله لمعبد جوبيتر. بس مثل ما عم تشوفوا كل هيدي المكانات كان في حدا عم بيخطط لها، كان في حدا عم بيرسمها، عم بي يعني يحضرها حتى تقدر تستعمل على الأرض. تما طول عليكم بقى كثير، حابة أوصل لصلب الموضوع، رح أمشي شوي أسرع بال slide. donc نحن مبدئيا بمنطقة منطقتنا بلبنان رح أحكي عن ثلاث معابد. معبد السفيرة، معبد أفقا مثل ما شفتوا هون بالصورة. كمان بدكم تطلعوا في عدد من ال granite columns، العواميد الجرانيت يلي مرمية بالأرض بالمعبد. بيستغرب الواحد كيف وصلوا لأفقا. هلأ بركي بتصير الفكرة أوضح لكم كيف كانوا يوصلوا الحجار لفوق من وراء كل هيدا التفسير. so مين المهندس وراء كل هالمعابد؟ هلا الكتاب اللي طلع بال 2009 للعالم الاثار جوليان ليكو حدد 120 موقع عنا من كل انواع ال orders، ال Doric، ال Ionic، ال Corinthian، وفي عنا forms مختلفة مخلوطه. في عنا المعابد بتبلش من ال coast بتوصل لأعلى نقطة، وفي عنا فترات مختلفة لعمارة. الشيء اللي ما بنعرفه هو مين مؤسس، مين معمرهم هول المعابد، مش فعليا يعني مين عملهم بإيده، بس أكثر مين المهندسين وراهم. وللأسف بكل المعابد ما عندنا evidence إلا حديث هلا بمعبد تم بال 2009 ترجمة منحوتة موجودة فيه، يلي هي منحوتة رح أعجلكم شوي حتى نقدر نخلص، يلي هو معبد، هن المعابد تبع السفيرة. معبد السفيرة هي موقع أثري موجود بصير الضنية. في 6 معابد انوجدوا فوق، 6 معابد، 6 temples were discovered there. 4 منهم بوضع استثنائي، وضع رائع، وأهم واحد فيهم هو معبد رقم يلي نحن نحكي عنه بعد شوي. إذا بتطلعوا هون هيدا هو المعبد، وهيدا هو الصورة اللي استعملتها أنا بالمحاضرة، the cover photo. المعبد الشيء الرائع يلي فيه هو معمر مع مبدئيا البعثة الألمانية اللي اشتغلت فيه بال 1938، عملت publication ب 1938، عملت theoretical plan وحطت له كل هول العواميد حواليه. هو بالاول مبدئيا في 6 عواميد على المدخل، ولكن هيدا it's just a theoretical plan. على الارض عندنا بس هول الحيطان اللي شايفينهم، ولكن بشكل كثير ممتاز. يعني الارجح هول العواميد ما تم عمارهم، يعني المعبد مخلص منه منتهي. كمان فيكم تشوفوا details له اكثر. البعثة الألمانية رسمته بشكل كامل. البعثة الألمانية لقت 3 معابد من أصل 6، ونحن رح نركز بس على معبد الثالث. ليه؟ لأنه بهيدي الصورة أنا حابة أنهي محاضرتي والفت النظر إنه لما صار ترجمة لل inscription يلي انوجدت، انوجدت 3 inscriptions على العمار على كل معبد. المعبد الثالث تم ترجمة ال inscription وبين إنه لأول مرة عندنا اسم المهندس وعندنا اسم الممول أو اللي اشتغل على هذا المشروع. أريستوناس، ديودوروس and سيلانوس هن المصممين، هن المخططين، وغايوس، فينيوس and بوبليوس هن يلي اشتغلوا بالحجر. ومن خلال هيدي ال inscription بحب انهي محاضرتي. I thank you all for listening to me and I hope I was up to your expectations. Mo. Thank you so much, Alia, for this very nice conference and presentation. يعطيك ألف عافية. هلا نور, she's going to manage the questions and answers. بعد شوي إذا حدا في عنده أسئلة يسألها، بس أنا قبل ما أقدر أترك لكم الكلام، بس بحب أذكركم إنه نهار الخميس عندنا محاضرة كمان على الساعة 6 مع دكتور نور فرح حداد. تابعونا. ميرسي كثير عليا. يلي عنده أسئلة نور لإلك هلا. بتصور عنا شخصين عبروا عن أكثر، بس إنه please واحد واحد بدنا نفتح ال mics. بتصور سمر أول وحدة، بس سمر معليه إذا قمت لك الفيديو للكل يقدر. أكيد للكل يقدر لل connection. بس تفضلي وبعدين بننتقل على السؤالات الثانية. أول شيء ميرسي عليا، و unfortunately ما قدرت اكون معكم قبل لان كان عندي teaching online وما خلصت بكير مع انا advisor بتعرفي لتلاميذ ال master architecture. ما لحقت خلص. انا خسرت، بس بدي اسال انه شفت لانه في recording فينا نحصل بعدين عليه لنرجع نحضرها كلها من الاول، لانه it seems very interesting، شغله كثير مهمة. I don't know او برجع ما بعرف كيف، بس انه maybe later on رح نقدر نبعث لكم المحاضرة recorded إن شاء الله. بنرجع بنبعث لكم ال link إن شاء الله. Sorry ما لح يعني ما رح أقدر أسأل شيء لأنه واصلة مأخرة، بس خسرت أكيد خسرت لأنه very interesting هالجزء اللي حضرته، surtout à propos de l'architecture et de la construction, excuse me, especially about the construction and the architecture. This is, it means to me, you know that. Exactly. Exactly. إن شاء الله مرة ثانية. Thank you. Thank you. Thank you. إذا عندك وقت تحضر ال lecture كمان، I'm more than happy to answer any questions, any debate, any comments. موضوع كثير بده شغل بعد على كل الأحوال. بس very interesting. جد هلا أنت فتحتي لي آفاق لفكر. I'll do it. بحكيكي برجع وبنفكر. بس تخلصي انت. Okay. Thank you, thank you سمر. بتصور في مها، في مها وروبن بعدين. مها بتحبي تسالي سؤال اول شيء، بعدين في عنا كارلا. مها تفضلي. مها بتحبي، بس المايكرو تبعك off، بدك تحطيه on تقدري تسالي السؤال. اذا بدك انا بحطك unmute. تفضلي مها، حطيتك unmute. الو، عم تسمعوني هلا؟ مزبوط. Yes. عليا برافو برافو، كثير قلتي اشياء استفدنا منها، ما كنا بنعرفها، و interesting. بس عندي سؤال، ليه ما حكيتي ابدا عن معبد بعلبك؟ لانه هي هو اهم شيء عندنا اليوم بالعالم كله. انا ما حكيت عنه لانه عم المحاضرة عم بتسلط الضوء، يعني هن الاشخاص مبدئيا من ال syndicat اكثريتهم بيعرفوا معبد بعلبك لانه بياخذوا سواح لهونيك، بس طبعا هيدا لحاله بده محاضرة بكاملها، وانا طبعا ما باخذ هيدي ال risk. بفضل طبعا الاخصائيه مثل دكتور جان ياسمين او جانين عبد المسيح يلي هن مختصين، او اللي الالمان يلي هلا عملوا كل الدكتوراه تبعولن. هولجر فينهولتس كتب عن معبد جوبيتر، دانيال لومان كتب عن البوديوم تبع معبد جوبيتر. هول مواضيع هائلة وهلا تم نشرها يعني خلال اخر كم سنة وبعد ما توزعت كمعلومات. هيدا موضوع اكيد بنبسط احكي عنه، بس بفضل اترك ال experts يحكوا. Okay. Okay. عندنا سؤال من روبن، تفضل روبن. Hi, bonsoir كلكم. Thank you نور، thank you نور، thank you مارسيل. عليا thanks حبيبتي، بس يمكن انا فت مأخر شوي صغيرة على ال session، بس عندي ثلاث اسئلة على السريع. Yes. اول سؤال على ال légion، كانوا يروحوا يعمروا بال empire كله وين ما كان بالعالم. ال provision تبعهم، اكلهم ومصاريفهم الخاصة، هدول الجنود ال 5000 شخص تقريبا، كيف كانوا يامنوا اكلهم او المصاري او مصاريفهم اعتبري او مناماتهم؟ Yes. ثاني سؤال هو اليد العاملة كانت تشتغل معهم، كان في كثير ناس محليين، لانه بعتقد يمكن بسوريا في معابد بافاميا، اذا عندك فكرة عنها، انه كان في تاثير من اليد العاملة السورية، لان حتى العمود كان تغير شوي صغير شكله، صار torsade. وكمان اذا السؤال الثالث هو عن روما نفسها، عندك شيء document بيعطي كم عدد كان ساكن فيها بهالفترة؟ شي مليون انسان يمكن؟ Thank you. ايه الو، عم تسمعني روبن؟ ايه عم علي عم نسمعك. ايه okay، ثلاث اسئلة. so اول سؤال، بس بدك ترجع تهدي لي اياه. ال légion، ال légion سبا. okay، so ال legions كيف كانوا يامنوا اكلهم وشربهم؟ هلا انا ال resources اللي قريتها بتدل انه كان على التقليعه دائما ال legion يوصل تمويل من الامبراطور يلي يطلب من ال commander انه يا خيي بدك تجتاح منطقة معينة، بدك تامن لي، بيطلب من الامبراطور يامن له اول التقليعه. ولكن ال legions كانوا كل ما يوصلوا على منطقة، طبعا ال local inhabitants السكان تبع المنطقة كانوا يعطون كل شيء ممكن هن يطلبوه لانه تابعين للامبراطوريه الرومانية. شيء انه يوصلوا على منطقة جديدة ويجتاحوها automatically كل ال goods، يعني هو هي طريقه الحكم كانت انه انت بالجيش الروماني اذا قدرت تاخذ منطقة معينة automatically رح نعطيك جائزة من بعد ما تسيطر على المنطقة يلي هي بتربح شقفة ارض، بتربح، بتاخذ slaves. وهن كانوا كثير ياخذوا ويعطوا بال slaves، كانوا يبيعوا slaves ويشتروهم بكل الامبراطورية الرومانية اللي كانوا كمان يعملوا كل الشغل على الارض. بس ال legions يعني في كثير reports بتحكي عن انه ال legions اوقات كانت تبقى بلا اكل، وحتى مدينة روما بنفسها بالقرن الرابع Emperor Diocletian اخذ قرار انه يعمل نوع من يكتب كاملة، the Edict of Diocletian اسمه. هيدا ال text بيحكي قد ايه حق كل شغله، والجيش بحد ذاته كان عليه، كانت مرخصة له الاسعار لانه هو بالجيش، يعني كانه عم بيفيد الامبراطورية الرومانية، donc هو بحق له يكون كل شيء اهين عليه. طيب سؤالك الثاني تبع اليد العاملة، اذا عم يشتغل معهم حدا ناس local people؟ of course of course of course، دائما في local people لانه كانوا كمان يستفيدوا، يعني انت عم تشتغل وعم تقبض. هلا بال inscription تبع ايه يعطوهم مصاري، كان يدفعوا لهم كمان. ايوه ال inscription تبع السفيره بتحكي عن هذا الموضوع، بتذكر كمان 1700 cubit، cubit بعد ما توضح يعني العملة ما انا ما كثير استوعبتها بال translation وبال text تبع Yves Yon يلي بيحكي عن هذا الموضوع. بجرب يفهم شو نوع العملة كانت عم تستعمل وشو معناتها ال 1700 cubit. ف كمان هيدا موضوع في له اثباتات. اليد العاملة كانت كثير هي موجودة. وكمان بموضوع السفيره، الاسامي يلي انذكرت قسم منهم يلي كان ال administrator كانوا اساميهم يونانية، ولكن كان عم يشتغل النحات اساميهم لاتينيه. so كمان بتشوف انه في jumelage بين اللاتيني او تنقول اللي بيحكي روماني او بيحكي لاتيني مع اللي كان يحكي يوناني اللي هو كان local اكثر. donc so كمان هيدي نتفه بتساعد انه واحد يفهم كيف صار التعامل مع اليد مع ال local people. عندنا سؤال من كارلا وبعدين الين ابو عبد الله. تفضلي كارلا. Hi، شكرا كثير. Hi Ali, I miss you so much. You are amazing. You are amazing. My question, I have always doubt about this, about the workers or the slaves that they did the aqueducts or the temples. We saw in the picture the Romans were very high in technology, in their engineer. So they need many persons, like thousands, to make the temples, or just 100 or 200 just to work, because we can see it's very high technology in the time, good engineer to take the stones or columns. How many persons exactly they work in the temple, for example, the temple of Baalbek, for example? Oh, well, it depends. There are some analytical algorithms which were attempted in order to calculate at a certain time how many people were working at the same time. So according to my understanding, if I'm not wrong, there used to be several ateliers working at the same time. And so each atelier would have its own workers, its own slaves. You had those who were already competent, who knew how to carve a stone, and you had the slave who was only carrying the stone. And so if you want to calculate the number, I think that is very difficult to come to a conclusion because it also depended on the funding. This is also a very important aspect. So how much money was made available to allow all the ateliers to work at the same time? Maybe you had 500 people working at the same time. Okay, I when there was not enough money and you only had a little amount of workers, then then you had only 50 working at a certain time. But between what's important is that between, let's say, the 1st century AD until mid of the 2nd century, this is where the biggest number of projects were happening, because this is when the Romans had conquered the entire Mediterranean and were expanding even further on their frontiers and were making more money, more treasures from those new territory and bringing it towards the projects in order to, you know, glorify the gods and themselves. So, yeah. I hope I We have a question from Aline. Aline. Yes. Yeah. Hello عليا، أول شيء بنشكرك كثير ويعطيك ألف عافية. الله يعافيك يا ألين. Thank you. و thank you نور و thank you سانديكا. بس حبيت استفيد من معرفتك since انه كثير مطلعه على الموضوع الهندسي الرومانيه. For my knowledge بس تعرف التفاصيل الجماليه بالعماره الرومانيه century after century كانت عم بتتحلى، عم بتزيد جماليا. هون مش عم بحكي بضخامه الابنيه بقدر ما عم ابني على انواعها، بتفاصيل الجماليه، هل كانت عم تتحلى ولا بلشت، يعني هل عندها فتره فيها apogée ولا كانت عم تتراجع ولا عم تتقدم؟ هيدا سؤالي لاعرف يعني. سؤالك مش هين، سؤالك مش هين، لأنه ال different periods of sculpture و aesthetics، يعني التطور ال aesthetic field تبع الرومان، تنقول من القرن الأول قبل المسيح لحديث 400 500، وقتها بلشت تنتقل ال aesthetics من الداخل تبع البيوت، من ال fresque لحديث تنقول العمار الكنايس، حتى يصير يعني صار في تسليط الضوء اكثر على ال public buildings. هلا بالغنى عن المناطق يلي ما كان عندها بعد الدين المسيحي، كانت بعدها نوعا ما وثنيه، حتى اذا بنوصل لمناطق بسوريا مثل مشتى يلي بالقرن السادس والسابع كمان كانت صارت بعدها عم تتبع نفس طريقة الأعمار أو ال aesthetics. Donc ما بقدر جاوبك على السؤال غير إنه يعني إذا واحد بده يميز بين بعلبك وعنجر بيقدر يشوف شوي هيدا التطور ويشوف كيف تغير مع الوقت وكيف النظرة. يعني أنت ممكن تقولي إنه أنت personally ممكن تقولي إنه أنا ال Corinthian capital يلي موجود ببعلبك بيعجبني أكثر من ال Corinthian capital يلي بشوفه بعنجر. غيرك ممكن يقول لا أنا بفضل تبع عنجر. ال aesthetic field perspective هو ما بنقدر، يعني ما فينا هلا بالقرن 21 نقول كيف كان يفكر تبع قرن السابع او السادس او الثامن او الاول. اللي بنعرفه انه صار في تغيير، وهذا التغيير يعتبر للاسف نوع من نتفة انحباط، يعني صار في اقل تمويل للمشاريع واقل aesthetic investment. يعني صعب، سؤالك مش هين. عنا سؤال من Samsung Galaxy S7، بس ما بعرف مين هو هالشخص، so رح افتح له الميكرو تبعه، بس ما بعرف اذا علق ايده هالشخص، بس حتى ما عم بقدر افتح له الميكرو. please اذا حدا بده يسال سؤال يفتح الميكرو تبعه. ندى، ندى بدك تسالي سؤال؟ لا بس عم بسمع. ميرسي كثير لكم، كثير حلو. كيتي، كيتي عندك سؤال؟ بدي اسال سؤال مشان العواميد، يعني les colonnes. oui. شو المعدات اللي يستعملون تا يعملوا هال colonne المدورة؟ شو التكنيك تتنعمل؟ في معلومات شي عنها؟ هلا هو ما هي يعني ال colonne، عم تحكي ال colonne الجرانيت ولا ال colonne ال limestone؟ مش عم بحدد ال qualité تبعيتها، لانه يا جرانيت يا calcaire. ال calcaire كانت التعامل معه مختلف عن الجرانيت حسب علمي، والجرانيت كان اقسى. هلا ما بعرف اذا حدا من المهندسين اللي عم بيتسمع ممكن يعطيني كمان an additional opinion. الجرانيت كان اقسى، وكان عادة يعني هيدي ال final conclusion اللي وصلت لها، كانوا ينحطوه قبل حتى ما يضطروا يحملوا تقل زيادة على الطريق، فكان وصل للمنطقة ولبعلبك. وال final touch التمليسه الارجح كانت تنعمل ببعلبك. واذا شفتي كل هدول ال scaffold، كل السقاله، حدا كتب له سقاله، thank you الين I think. هيدي هي السقاله ساعدت واحد يقدر يوصل لراس العمود ويقدر يملسه بالطرق، يعني بنوع matière اقسى من الجرانيت او اقسى من ال calcaire، من حجر ال calcaire. بس يعني تيعطوها ال forme المدوره ما كان في شيء معدات خصوصي؟ كان في بلا التاكيد، يعني المطرقة والزنبيل I think اسمه، نسيت شو اسمه بالعربي، chisel. كان في عده انواع منه. في ازميل، اسمه ازميل. ازميل، thank you thank you thank you so much. الطريقة انك تملسيه كان في عدة انواع من الازميل، donc في منهم كانوا يغرمشوا تيعملوا زياح، في منهم كانوا يملسوا، في منهم كانوا يعملوا جور، so في عدة instruments كانت تستعمل تقدري توصلي لل final stage. او حتى اذا بدك تفكري بالرخام، يعني الرخام طبعا نحن بالاسف بعلبك ما بقى في كثير، ما في exemples للرخام، بس هو الحجر الكلسي هو حجر رخام بس بشكل منه نقي هالقد. donc كمان رخام قصته طريقه انه كيف كانوا يملسوه، بدك تسالي يعني شو بيقولوا نحات من هيدي الفترة كيف قدر يوصل. انا بعد لهلا ما قدرت اوصل لاستوعب فعلا طريقه. I'm trying، صار لي فترة طويلة عم جرب اعمل sculpture course بس تافهم هيدي التكنيك. ميرسي كثير عالية، merci beaucoup. في عنا سؤال من ميرا، ميرا بعدين بس باسم. ميرا تفضلي. ميرا بعدها mute. لا. hi عليا، كيفك؟ يعطيك العافية، it was great. Thank you. عليا عندي سؤال بخصوص فيري. Yeah. كثير عندي حشرية أعرف أول شيء ليه، ما بعرف إذا بتعرف إنه إذا عندك فكرة، يعني موضوع ليه في هالقد temples حد بعضهم؟ أول شيء إذا عندنا فكرة إنه غريب بال plan إنه أول مرة بشوف شيء هالقد temples حد بعضهم. ثاني شيء عندنا فكرة كمان ليه ما خلصوا وكيف عرفوا إنه ما خلصوا؟ هذا كل ثلاث أسئلة. Yeah. المعابد السفيرة ال agglomeration تبعولن دلالة على انه هيدي المنطقة بحد ذاتها كانت مركز لعبادة آلهة معينة. هلا في inscription من الثلاثة للأسف كثير انتزعت، ما بقى تنقرا مزبوط. كلايان ترجمها، ما يعني شافها و وجوليان ليكوو شافها كمان، ولكن ما باقي من يعني ما قدروا كثير يفهموا لاي الهه. في ال inscription الثانية بتدل على الارجح صله بال بهيليوس جوبيتر هيليوبوليتانوس تبع بعلبك، في صله معه. بس ما please ما تاخذوا كلامي على هذا الموضوع، لانه انا اليوم مش عم جرب اركز على الالهة قد ما عم جرب اركز على الهندسة. بركي بيصير في تسليط على الضوء من حدا غيري بالمستقبل، بس على كل الاحوال الارجح انه فوق بهيدي المنطقة كان في pilgrimage، كان عم بيصير نوع من ال pèlerinage من الساحل لفوق، لانه في صله لها بطرابلس كمان. والارجح كانوا عم بيطلعوا يعملوا مرة بالست اشهر او على ال harvest او على ال spring، عم بيطلعوا العالم لفوق حتى يتشكروا الالهة for the good spring or for the good harvest. What about انه ليه ما خلصت يعني انت عم تقولي على الارجح ما خلص هذا المعبد او هدول المعابد. Exactly، في شغله ما ذكرتها، هيدا المعبد وهي موجودة على ال slide، يعتبر بركي من اكثر معبد من بعد المنحوته اللي موجودة بدوما على ال sarcophage بقلب ساحة دوما، يلي بال 283 بعد المسيح كان عم بيجربوا يعمروه. يعني عم نحكي عن فترة كثير مأخرة من تطور ال ال pagan belief الوثنية بهيدي الفترة. تعتبر هيدي تعتبر أجدد منحوتة انوجدت بلبنان دلالة على projet لا إله أو لمعبد، لعمارة معبد. والأرجح إنه لما إنه مأخرين كثير بهذا الوقت، اعتبري بعد كم سنة المسيحية بلشت تاخذ شكلها، وب 380 مبدئيا كانت هي مسيطرة، صارت الدين الاساسي بكل امبراطورية. donc بيكونوا بركي تركوا المشروع ما بعد ما خلصوا الحيطان، بتشوفوا الحيطان كاملين ولكن العواميد بعد ما وقفت. donc المعابد اللي حواليه لهذا المعبد الاساسي موجودة، ولكن هو ما كان خالص. ميرسي كثير عليا، يعطيك العافية. الله يعافيك. عندنا سؤال من باسم وبعدين باسم. أنا بدي أحكي بعدين please إذا فيني أرجع أحكي. تفضل باسم. ألو. تفضل عم نسمع. ميرسي كثير على المحاضرة، الله يعطيك ألف عافية. سؤال صغير أنا بس بخصوص كمان معبد السفيرة. هل ال plate اللي لقوها اللي بتحكي عن ال architect أو عن اللي اشتغلوا فيه بعدها موجودة فوق ولا صارت بالمتحف ولا وين صارت؟ موجودة على الحيط، بعدها على الحيط تبع المعبد. بعدها فوق. بعدها موجودة على الحيط تبع المعبد. Yes yes. ميرسي كثير. You're welcome. You're welcome. عندنا سؤال من H هام، ما بعرف مين H هام، أو غنى كمان كان عندها سؤال. غنى. ايه hi، عم تسمعوني؟ Yes. مين معنا؟ حبيب همام من نيويورك. شكرا عليا. Oh wow. وشكرا نور كمان. بس سؤال، الاثار الرومانية كلها بنشوفها حجر حجر، كان في شيء ملون؟ كان ملونة؟ كان شيء عليها decoration او شيء من هالنوع؟ في شيء معلومات من هالناحية؟ من وقت ما تعمر، من وقت ما تركبت ال scaffolding، السقاله يلي انحطت على معبد جوبيتر، وهيدا كثير موضوع مهم، سؤالك كثير مهم. تم تسليط الضوء على ال patina، على ال patina اللي موجودة على العواميد، وخاصة على ال chapiteau، على ال capital، على التيجان يلي موجودة على راس العواميد، حتى يقدروا يفهموا اذا كانت ملونة ولا لا. هلا الخبراء عملوا دراساتهم، النتيجة بعد ما صار لها بعد ما طلعت ال publication خاصة ببعلبك ناطرين النتيجة، ولكن انا شخصيا كنت فوق وكان معي مهندس الماني وشفت ال patina، وهو مثل ما قال اعتبر انه ايه كانت ملونة. donc انا ما عم بعمل عم باخذ بس هو شو قال لي، ولكن بعد ما في publication لازم ننطر تطلع ال publication تبع البعثة الايطالية اللي عملت ال restoration فوق والاخصائيه اللي لقيوا نظره على هذا الموضوع. ولكن في اثباتات هائلة ان كان بالبارثنون باليونان ولا كل ال frieze كل ال relief يلي موجودين بالمعابد المختلفة، انه كثير قسم كبير منهم كانوا ملونين. نعم. I just want to add انه بيجوز معبد نيحا يلي قريب على بعلبك yeah. بيجوز عليه بعد pigmentation شوي صغيرة من الوان. صعبة صعبة لانه موقعه كثير بياكلها هواء وشمس، يعني بدك تعتبر من 1700 1800 سنة لليوم موقعه كثير صعب وكثير معرض للهواء I doubt، يعني بده يكون موقعه محمي اكثر. العواميد تبع بعلبك تبع جوبيتر من ميله محميين من الهواء، من ميله لا. donc بتشوف الفرق بس تطلع اذا واحد يعني وقتها كنت فوق بتشوف الفرق بين الميلتين، نفس التاج ميله محفتر ورايح من وراء الهواء والشتاء والثلج، وميله ثانية بعده محمي. donc نيحه صعبة بعتقد، صعبة. عندنا سؤال من رنا. رنا تفضلي. hi عليا، كيفك؟ hello hello. hi. okay، سؤالي هو عن الحجارة اللي استعملوها الرومان، يعني نحن بنعرف انه الرومان جابوا حجارة محليه مثل ال limestone، مثل البازلت بشمال لبنان، وكمان الحجارة الحلوة مثل جرانيت و marble من برا، تونس، مصر، كذا. طيب سؤالي هو الحجر العرسالي اليوم، الحجر العرسالي اللي كثير بيشبه الرخام، يعني من احلى الحجارة عنا، الرومان ما اكتشفوه؟ يعني نحن سبقناهم على الحجر العرسالي؟ يعني هل في بعد ايه، انا هذا السؤال على طول بساله، هل في معابد استعمل فيها الحجر العرسالي اللي هو بال qualité تبعه كثير قريب من ال marbre؟ انا ما شايفه، انا المعابد اللي بعرفهم هن بازالت و limestone، الحجر الكلسي يعني اكثريته. طبعا ببعلبك عندك عده انواع ثانية بس جايين من برات المنطقة، بس ما انا مش على علمي. هلا اذا بنطلع على خريطة جوليان اليكو ال 120 معبد في منطقة الشوف بعد لهلا منا مدروسة، وحاليا عم بيصير تسليط، عم نشتغل على projet، بلشت انا بمشروع مع فرقه طليانيه بمعاصر الشوف، طبعا بالتعاون مع مديرية الاثار. عم نشتغل على معبد، بس كل القطع اللي انوجدت فوق كلها كلسيه، بس ما بتعرفي اذا ممكن خلال السنين اللي جاية منطقة الشوف يلي بعد لهلا كثير قليل عدد المعابد المكتشفه فيها ممكن يبين بعد شيء. الو. thank you عليا، ما بعرف اذا حدا بعد عنده سؤال او بتحبي ننهي هون. بتصور لا، انا بدي كنت عم تحكي عليا عن طريقه كيف صنع العمود ال calcaire. yes please. جرانيت، وقالت اذا حدا بيعرف، انا بعرف شوي عن ال calcaire. لما كانوا يرسموا على الصخرة نفسها شكل ال cercle، oui. وبعدين يعملوا أسبار، أسبار يعني مثل ثقوب عمودية صغيرة tout au long de la circonférence داير ما تندار هال cercle، ويحطوا فيه مصل اللبن. مصل اللبن بقى بيصير بيعمل تآكل مع، بيعمل effervescence مع ال calcaire، وبيفتح تدريجيا، بتصير كل وحدة هالفتحات العمودية فتحت شوي شوي على بعضها، okay؟ بقى كل شوي توسع، بيكسروا اللي براتها، تظهر حركة تقريبا cylindrique، وتدريجيا بيعملوها كلها وبيرجعوا بعدين بينعموها. هلا طريقة التنعيم اوقات كثير كانوا يستعملوا الكوارتز تبع الرمل البحري، لانه عبارة الكوارتز بتعرفوا يعني هالماده يلي هي بتحف زجاجيه عمليا، بتنعم قدر الامكان. هل قد انا بعرف، ماني مختصة بهذا الموضوع، بس انا intéressée انه اعمل recherche عليها. À propos du granit ما كثير عندي فكرة عن الموضوع، بس بعرف انه كان ينحت، اكيد كانوا ينحتوا مثل ما بلشوا بالمرحلة ال néolithique والمرحلة بقى هول كلهم ال dolmen وهيك، وعم بينقصوا كانه ليزر، يعني بتروحوا بتشوفون sur place بتحسيهم كانهم مقصوصين بالليزر، كثير مزبوطين. هلا كيف مزبوط كمان ما عندي فكرة، ان شاء الله بنعمل recherche عليها. Un grand merci عليا. Thank you إليك، thank you for the intervention. كثير merci، merci beaucoup. موضوع كثير مهم، لانه فعلا نحن بلبنان يعني هالقد عندنا عدد معابد وعدد يعني شغل هندسي هالقد كبير، انه ال research الابحاث لها بعد ما كثير يعني صار في تسليط الضوء كثير على بعلبك ونيحة والمعابد الكبيرة، ولكن كل الباقي بعد ناطر شغل. وهلا فعلا صار it's a hot topic مثل ما بيقولوا. ان شاء الله باخر بال10 سنين المستقبل نقدر نفهم اكثر كل هدول المعابد. وبحب انهي بهيدي الصورة من معبد بزيزة. إذا بتشوفوا أنا رسمت الخطوط يلي انوجدت على المعبد. دكتور ليفون أورديكيان أخذ صورة لها، وكلايان كمان انتبه لها. وعم فرجيكم إنه على الحجر بقلب السلة على الحيط موجود قسم من الكورنيس منحوت عليها مع الزياح تبعوله. إذا بتشوفوا الزياح البيض الحمر بتبين لكم كيف كان الكورنيس عم ينحت. هيدي ايده للمهندس عم تترك اثر على الحجر. للاسف ما بنعرف اسمه، بس بالقليلة الخريطة تبعوله بقيت لنا. so في هيدي الخبرية حابة كنت انهي ال conversation. Thank you so much. Thank you so Thank you so much عليا. إليسار، ما بعرف إذا بتحبي تقولي كلمة تننهي المحاضرة، بس ميرسي، ما عم بيوقفوا المساجات الشكر. ايه ميرسي عليا على كل شيء، ميرسي نور، merci l'équipe كلها يلي عم بتحضر كونفرنسات كثير شيقة. و please ما تنسوا نهار الخميس على الساعة 6 تكونوا معنا بمحاضرة جديدة مع الدكتور نور فرح حداد. ميرسي كثير والى لقاء جديد.